مرحبا. اليوم حلقتنا عن الغار، شجر الغار يلي هو شجر بينمى بحوض البحر المتوسط. الغار صحيا له فوائد كتير كبيرة. أول شي من ورق الغار فينا نغليه، ونحن بنعرف الأعشاب وقت اللي بنغليها تعطينا إفادة للجسم. الغار تاريخيا كان ينعمل منه إكليل، ورق الغار ينعمل منه إكليل أو تاج الغار، كان على أيام الإغريق ورجع على أيام الرومان. فهاي الشجرة عرفت تاريخيا بأنها شجرة المنتصرين، كان كل ما يكون حدا منتصر بحرب بلعبة أو بشي يحطوا له إكليل غار أو تاج الغار على راسه. الغار كمان فينا نشيل منه زيت، الزيت كمان له فوائد للجسم، لأوجاع الجسم، للبشرة. وهذا الزيت، الزيت المزبوط مش يلي بينغلى من الوراق، هو يلي بنشال من الحبوب. حب الغار مثل ما شايفين تيصير يعطي زيت بده يكون تقريبا بهالشكل مثل الزيتون الأسود، بصير لونه أسود، بصير بيحمل زيت الغار بشكل كبير. وهذا الزيتون، هذا الحب الغار بينشال بتشرين الثاني، وهذا بينعمل من خلال الغلي، بينقطف على الايد مثل ما بنقطف الزيتون، بس بينشال الزيت تبعه من خلال الغلي بقلب اي وعاء حديد. مثل ما عم نشوف قطاف الغار بياخد وقت مثل قطاف الزيتون، ومثل ما ذكرنا قبل انه الغار بينقطف بتشرين، وخاصة تشرين الثاني بيكون الحبوب عبت زيت منيح، بتكون شتت علي كذا مرة، بتكون صارت تعطي انتاج اكبر. ومن بعد ما يكونوا موجودين بالسطل بنرجع ننقعهم بالمي كرمال يطلعوا الوراق وكل شيء الهم على وجه المي. صباح الخير من جديد. اليوم عنا المرحلة الثانية من طريقة استخراج الغار. ما غلط المثل يلي قال قديمك نديمك جديدك ما بفيدك. نحن هلا مارقين بأزمة كبيرة وبدنا نرجع نعمل كل شيء كانوا جدودنا كانوا يعملوه قبل، منهم استخراج زيت الغار وعلى الحطب مثل ما نحن شايفين. اليوم المرحلة الثانية من بعد ما امبارح كانت أول مرحلة يلي هي الإيقاف ونقع الحبوب. تاني يوم الصبح بنبلش بدنا نولع تحت الحبوب، خليهم يغلوا تتبلش أول مرحلة من استخراج الزيت. استخراج الزيت بيتم على 3 مراحل، 3 مرات بده يتم غليهم. يوم أول مرحلة بنغليهم وبنتركهم، بكرة بتاني مرحلة بنستخرج أول جزء من الزيت وبنرجع بنعصرهم بإيدينا، بنرجع بنزيد لهم مي وبنرجع بنولع تحتهم تنرجع نغليهم بالمرة الثانية، إلى أن كمان بثالث يوم بنستخرج الزيت صباحا ونرجع نولع تحتهم من جديد تنعمل آخر مرحلة من غليان حبوب الغار واستخراج الزيت تبعه. بدنا نحركهم كمان ونوقف وقت شوي. شوي شوي. مثل ما مبين الزيت عم يبلش يطلع على الخفيف، مبين هون. إذا بتنتبهوا على الضوء مبينة المي عم تلمع زيادة هون، هذا أحد الدلائل إنه الزيت عم يبلش يطلع. بتحطوا ايدكم مثل ما عم نحرك، بتحسوا بلزوجة الزيت، بلشت تطلع الريحة. ليكوا شو هالريحة الحلوة، ريحة الغار. ليكوا الزيت كيف هو عم بفوش على الوجه. هيدا أول وجه للزيت. بكرة الصبح رح نشوف كيف رح نكون على الطريقة يلي عم نشيلهم فيها، تما نشيل معهم شي كمان من الرواسب يلي ممكن تكون معلقة فيهم. اليوم خلصت مهمتنا. اليوم بدنا نريحهم لبكرة كرمال يبردوا، وبس يبردوا بينفصل الزيت منيح عن المي، وبنقدر نشيل أول وجه زيت قبل ما نرجع بكرة نعصرهم ونرجع نولع تحتهم تنشيل تاني وجه، ونكمل آخر شي للمرحلة الثالثة في ثالث نهار. هون عم نسكر عليهم كرمال ما يوقع منهم شي نشفشة. مرحبا من جديد. اليوم بدنا نشيل أول وجه زيت غار عملناه من بعد ما غلينا امبارح، تركناهم تيبردوا. من بعد ما يبردوا الزيت بشد على بعضه والزيت بيفصل عن المي. اليوم صار دور نشيله. هلا بدنا نلقي نظرة كيف صارت من بعد ما امبارح غطينا الطنجرة. بدنا اليوم نشوف كيف قديش عملت الزيت أول وجه. أوه، هيدا أول وجه زيت، وحتى بيجي شوي خفيف. بكرة من بعد ما اليوم، من بعد ما نعصر الحبوب، من بعد ما نعصرهم اليوم، من بعد ما نشيل أول وجه ونغليهم، رح يطلعوا إذا الله راد زيت أكتر من هلا. الطريقة اللي بدنا نشيل فيها الزيت، بدنا نحط ايدنا هيك مثل الكف وبنحطه على المي والزيت. الزيت بيعلق على الايد، بنحطهم نمرحهم بقلب الدلو او الوعي، لانه الزيت دايما بيعلق، والزيت اخف من المي، فكرمال هيك الزيت بضله على الايد. اليوم مثل ما قلنا الكمية شوي قليلة، وإن شاء الله بكرة إذا الله راد الكمية بتكون أكتر. وبنرجع بعدين بنحطهم، بنقطعهم بقلب شقفة كرمال تكون مثل المصفية، إذا في حتحيت صغيرة أو أي شي بقايا ساعتها بعلقوا فيها وبضل الزيت صافي قدر الإمكان. منذكر إنه هيدي أول غلوة طلعت هالقد زيت، وتركناها لتاني يوم تتبرد كرمال الزيت يجمع على بعضه ويفصل منيح عن المي تنقدر نشيله بطريقة أفضل وأهين. يعني بس لو قادر بالفيديو طلع لكم الريحة كيف ريحة شي مش طبيعي، كتير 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 حلو. هيدي الطريقة علمونا إياها الناس الكبار يلي إلهم باع طويل بشايل زيت الغار، وبالتالي أول تجربة إلنا بفضل خبرتهم وبفضل توجيههم نحن عم نقدر نشيل زيت الغار بطريقة سليمة. وهلا من بعد ما شلنا أول وجه زيت، لو طلع قليل لأنه أصلا عدد الحب شوي قليل، هلا صار بدنا نعصرهم بإيدينا كرمال من بعد ما نرجع نغليهم مرة تانية يعطوا إنتاج أفضل. هيك بكونوا من بعد ما غليوا استووا قدر الإمكان وصار عصرهم أهون. أو كلهم بعد ما يغلوا بتاني غلوة الزيت تبعهم المظبوط رح يكون أخف من المي ورح يفوش على وجه المي يعني. اليوم ما قلنا رح نبلش غلوة تانية، بنحطهم على نار خفيفة. هلا أكيد وقتها الأولى بدها تكون شوي قوية تيصير في جمر، نرجع نخليها على نار عادية، خليهم يغلوا على مهلهم. وهلا بدنا نشوف شي كتير حلو مبين اكتر من امبارح، يلي هو الزيت يلي فايش على الوجه من بعد الغلوة الثانية. اليوم شلنا تبع غلوة امبارح اول وجه، بكرة رح نشيل تاني وجه يلي هو اللي مبين هلا. مرحبا، اليوم بدنا نشيل تاني وجه من زيت الغار. امبارح شلنا اول وجه ورجعنا عصورناهم منيح بايدينا كرمال يعطوا زيت منيح، ورجعنا غليناهم مرة تانية. هلا بدنا نشوف قديش عملوا زيت. et voilà، ايوه ليكو ملكوش سميكة. شوفوا قديش عطيت اكتر من امبارح بمنيح. اليوم هيدا تاني وجه بدنا نشيله، بعد بدنا من بعد ما نشيل هيدا الوجه نرجع نغليهم ونشيل تالت وجه بكرة. بنرجع بنشيلهم بذات الطريقة مثل امبارح، نفس ال procédure. بنحط ايدنا بنشيلها، بيعلق الزيت ونحط. اليوم الكمية أكبر من امبارح لأنه عصرنا الحبوب، وبالتالي الزيت يلي بقلبهم صار عم يطلع بشكل أسهل. طبعا بده يطلع معهم بعض الأشياء الصغيرة، الترسبات الصغيرة، هيدي كلها بالآخر راح نصفيها نحن وعم ننزلها بالقنينة أو الجالون أو أي شيء رح نكون عم نحطه. عم نشوف من بعد ما شلنا الوجه الثاني من الزيت انه المي خفت، وهالشي ما بيمنع انه نزيد مي كرمال نرجع نولع تحت الغار كرمال يرجع يعطي الزيت يلي باقي فيه. هون عم نشوف بعد فيه طبقة رقيقة من الزيت، مش مشكل تطلع مع آخر طبقة رح تطلع بكرة أو اليوم، بس بكرة رح نشيلها. هيك بنكون خلصنا طريقة استخراج زيت الغار على طريقة أجدادنا يلي علمونا عليها. بنرجع نلتقى معكم بكرة تنعمل آخر ما يتطلب منا كرمال يكون الزيت صار موجود معنا. واليوم آخر يوم بدنا نشيل آخر وجه زيت غار تنشوف قديش عاملة. هالمرة تقلنا للحطيت لأنه كان فيه هوا. مثل ما بنلاحظ الطبقة رقت بآخر مرة غليناهن، أكتر مرة من بعد ما عصرناهن كانت تاني مرة عطيت. وهلأ صار دور التصفية. من بعد ما غلينا حبوب الغار لثلاث مراحل بثلاث أيام، هلأ صار وقت نصفيهم لأنه بقي مع الزيت طبعا بعض البقايا من حبوب الغار. هودي هلأ بدنا نحطهم بشقفة كرمال نبقى نصفيهم. نحن غليناهم على ثلاث مراحل، انما اذا بعض الحبوب شفنا انه بعدهم عم يعطوا كمية كبيرة وبعض بيعطوا شيء ما بيمنع انه نغليهم مرة رابعة كمان. هلأ بدنا نبلش نحط من الزيت. لحظة. نبلش نحط الشغلة رح تاخد شوية وقت، ما بأثر. بس بده ياخد شوية وقت لأنه في بقايا نحن بلشوا ينقطوا بكعب قنينة. مشان يكونوا قدر الإمكان صافيين منشان الاستعمال. وهذه الطريقة عم نعملها للاستعمال المنزلي. طبعا إذا بدنا نشتغل فيهم منشان التجارة، ساعتها بصير بدنا نستعمل طرق تانية تطلع لنا إنتاج أكبر. ميرسي كتير لكم، ميرسي كتير لمشاهدتكم، ميرسي كتير لجاري وحبيب قلبي يلي رافقني بالتصوير توفيق الدكاش، ويلي إذا الله راد رح نستمر بعدد من الأعمال إن كان سوا وحتى لو مش سوا، أنا وياه، حتى نفرجي وجه لبنان الحلو، حتى نفرجي تقاليدنا وتاريخنا وجغرافيتنا واجتماعياتنا كلها بشكل حلو للعالم أجمع. برونو، أنا كمان بدي أقول لك ميرسي كتير على كل شيء. بتخيل إنه كل الأشخاص اللي راح يشوفوا هالفيديو راح يكونوا عم يستفيدوا كتير، عم ياخدوا من الخبرة اللي أنت قدمتها. ميرسي لك. كمان أنا بطلب منكم دايما تكونوا عم تتابعونا عبر ال channel. أكيد ال channel يلي تابعتنا على فترة طويلة، كنا عادة عنا talk show موجودين مع ضيوف بقلب الاستوديو. اليوم انتقلنا للطبيعة، انتقلنا للتراث، انتقلنا للأشياء العريقة. اليوم شفنا هالرسالة من خلال زيت الغار. أنا بدي أشكرك برونو، بدي أشكر كل الأشخاص يلي رح يتابعونا، كل الأشخاص كمان يلي نورونا بخبراتهم، مثل ما أنت قلت الكبار بالعمر يلي دايما بيغنونا وعرفونا اليوم كيف بينعمل زيت الغار. أنا بدي أقول لك ميرسي كتير، ميرسي برونو، ميرسي لكم مشاهدينا، وأكيد ملتقينا بحلقات أخرى. شكرا لكم. bye.